يلا يا أصحابنا، النهاردة هنتعلم أصوات الحيوانات. نباح الكلب dog barking. نباح الكلب. ميواء القطة meow cat. صهيل الحصان nine horse. صرصرة القرد monkey chatter. زئير الأسد lion roar. طنين البعوضة mosquito buzzing. خوار البقرة following cow. بطبطة البط quack dogs. نقيق الضفدع frog croaks. سلام يا أصحابنا، وانتظرونا في حلقة جديدة ومعلومات مفيدة.